السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نواصل القراءة في كتاب قصة الالتزام والتخلص من رواسب الجاهلية، وهذه الحلقة السابعة مع المظهر السادس من مظاهر الجاهلية. سادسا: الانغماس في الدنيا. لم يلتزم صاحبنا ويدخل طريق الدين إلا بعد أن ذاق من الدنيا مآسيها، فما من معصية إلا وهو على علم بها إن لم يكن قد ذاقها وارتكب منها. أما عن الطعام والشراب والملابس وأماكن اللهو فحدث وتبحبح ما شئت. والمال وجمعه من حلال وحرام وتضييعه في لهو ودنيا فأيضا مأساة تخجل وتقشعر لها الأبدان. التزم صاحبنا والحمد لله، ودخل طريق الدين وسلك سبيل الملتزمين وعاش حياتهم، ولكنه يجد نفسه ما زال عالقا بها حب الدنيا، فسيارة جديدة ما زالت تأخذ بلبه. تلحظها في تتبع أخبار السيارات وأسعار العقارات وأحدث الألبومات. هو وإن كان يظهر أنه لا يعير ذلك اهتماما، إلا أنه يجد في قلبه ميلا حقيقيا يعاني منه ويكتمه بشدة ويتمنى لو بلغه. إنه يستشعر في داخله حياء من الله. إنه يريد هذه الدنيا وما فيها من ترف وزينة، ويريد أن يظل محتفظا بإيمانه والتزامه، ويشعر أن هذا إشكال لا بد له من حل. إنه يعيش في صراع داخلي: هل يضحي بالتزامه من أجل الدنيا أم يضحي بالدنيا من أجل التزامه؟ يتنازعه الطرفان وهو حائر. وفتح الشيخ هذا الجرح وخرجت منه رائحة الدنيا الكريهة، فبدأ الشيخ العلاج فقال: من رواسب الجاهلية التكالب على الدنيا وشدة الحرص عليها، وهذه لا تحتاج لسرد واقعي لمظاهرها، فهل يخفى على أحد شأنها؟ وهل دب الوهن إلا من حب الدنيا؟ وما تكالب أعداء الإسلام علينا إلا لما شغل الناس بدنياهم عن دينهم وفتنوا بالدنيا، فلم يعملوا للآخرة، وصارت كل آمالهم وأحلامهم وتصوراتهم من نسيج الدنيا، وكأنها دار الخلود، وكأنهم لم يخلقوا إلا لجمع حطامها الفاني. ودخل الإخوة الملتزمون بحر الدنيا الهائج، فمنهم من غرق فمات، نعم مات قلبه فلم يعد إلى الالتزام، ومنهم من خرج وعاد، ولكنه حتى الآن يبحث عن قلبه فلا يجده، ومنهم من هو ما زال في البحر إلى الآن تتلاعب به أمواج الفتن، فتارة على الشط وتارة في عمق البحر، ولا ندري كيف تكون نهايته. لكن نهاية من آثر الدنيا على الآخرة معلومة، كلكم يعرفها: سوء الخاتمة والعياذ بالله. إخوتاه، إن الله تعالى قال: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. سورة لقمان. فالدنيا تغر وتضر وتمر. إن الله تعالى لم ير فيها ثوابا لأوليائه ولا عقابا لأعدائه، وإن أهل الدنيا كركب بينما هم حلول إذ صاح بهم صائح فارتحلوا. إخوتاه، الدنيا فتنة، ولذلك كانت مصارع العبيد منها، فهي حسنة المنظر مزينة في العيون آخذة بجماع القلوب، لكنها تبدو لك بوجه غير الذي تتولى عنك به، فإنها جيفة قذرة في مرأى البصائر،
وحلوة خضرة في مرأى الأبصار. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احذروا الدنيا فإنها خضرة حلوة. أخرجه الإمام أحمد في الزهد، وصححه الألباني في صحيح الجامع. فهي وإن كانت بيتا واسعا وأساسا فاخرا وسيارة آخر طراز وزوجة جميلة وثوبا أنيقا ومأكلا شهيا ومركزا اجتماعيا مرموقا وهي إلا أن الله يقول عنها وعن كل هذا الذي يلهث الناس خلفه: قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. سورة النساء. ويقول سبحانه جل جلاله: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سورة الحديد. وقال جل في علاه: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. هي عند خالقها لا تعدل جناح بعوضة، ولحقارتها هذه قد يمنع الله عبده منها مخافة أن تهلكه، ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله عبدا حماه الدنيا كما يظل أحدكم يحمي سقيمه الماء. أخرجه الترمذي وصححه الألباني في صحيح الترمذي. يا سقيم، الله يحميك منها بصرفها عنك، فلا تتبعها قلبك ولا تنشغل بها، تبرأ من مرضك. وقد حذرنا النبي صلى الله عليه وسلم من مغبة التنافس عليها فتكون سبب الهلاك. قال صلى الله عليه وسلم: والله ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. جزء من حديث متفق عليه في البخاري ومسلم. واعلموا أيها الإخوة أن أكثر الناس حرصا عليها هم أبعد الناس عن الله تعالى، الهالكون يوم القيامة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقتربت الساعة ولا يزداد الناس على الدنيا إلا حرصا ولا يزدادون من الله إلا بعدا. أخرجه الحاكم في المستدرك وحسنه الألباني في صحيح الجامع. وقال صلى الله عليه وسلم: فإن أكثر الناس شبعا في الدنيا أكثرهم جوعا في الآخرة. أخرجه الحاكم في المستدرك وحسنه الألباني في صحيح الجامع. بينما الزاهد فيها حبيب إلى الرحمن، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ازهد في الدنيا يحبك الله. أخرجه ابن ماجه وصححه الألباني في صحيح ابن ماجه. ومما قد يعجب له البعض أن النبي دعا لأهل الإيمان بقلة الدنيا، ودعا على أهل الكفران بأن تكثر لهم فينغمسوا فيها، وأنت ترى الناس يعيشون العكس بالعكس، إنهم اليوم يقيسون حب الله للعبد بما له من الدنيا. سبحان الله يا للجهل. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا. سورة الفجر.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم من آمن بك وشهد أني رسولك فحبب إليه لقاءك وسهل عليه قضاءك وأقلل له من الدنيا، ومن لم يؤمن بك ويشهد أني رسولك فلا تحبب إليه لقاءك ولا تسهل عليه قضاءك وكثر له من الدنيا. فهل يا ترى دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم لك أم دعا عليك؟ سل نفسك ماذا تحب وماذا تريد وأيهما ترجو. إننا مع شدة الأسف لا نعي ذلك ولا نفهم هذا عن رب العالمين. ندعي أننا نرجو الله والدار الآخرة وأننا أمة مجاهدة، والواقع يكذب ذلك كله، فحب الدنيا مستحكم على القلوب، فقد صارت معاييرنا وتصوراتنا دنيوية بحتة، بل صارت خطط الدول والأمم من نفس المنظور، فالغرض الرفاهية والترف والرخاء وكثرة المال. ثم إنه لا أحد يتحدث عن الآخرة إلا الندرة، فكل الحمى تنتهك في سبيل الظفر بالدنيا، وهذه كلها جاهليات لا بد من تغييرها، فليس الأمر كما يعتقدون، فإن ما عند الله لا ينال إلا بطاعته. قال الله تعالى: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. سورة الأنعام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيت الله يعطي العبد من الدنيا على معاصيه ما يحب فإنما هو استدراج. قال المناوي في فيض القدير: والاستدراج الأخذ بالتدريج لا مباغته، والمراد هنا تقريب الله العبد إلى العقوبة شيئا فشيئا، واستدراجه تعالى للعبد أنه كلما جدد ذنبا جدد له نعمة وأنساه الاستغفار فيزداد شرا وبطرا، فيندرج في المعاصي بسبب تواتر النعم عليه، ظنا أن تواترها تقريب من الله، وإنما هو خذلان وتبعيد. انتهى. فلا تغتر بصفاء الأوقات، فإن تحتها غوامض الآفات، وكم من مستدرج بالإحسان، وكم من مفتون بحسن القول فيه، وكم من مغرور بالستر عليه. فاللهم اجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين، ونعوذ بك ربنا أن نكون بك مغرورين. أخي الحبيب، إذا أردت التخلص من رواسب الجاهلية وحب الدنيا الذي في قلبك فلا تحزن إذا فاتك من الدنيا شيء، فإنك لم تخلق لها، وإنما قلبك المؤمن متعلق بالمعالي. وانظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يرشدك للسبيل الأقوم. قال صلى الله عليه وسلم: 4 إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا: صدق الحديث، وحفظ الأمانة، وحسن الخلق، وعفة مطعم. أخرجه الإمام أحمد وصححه الألباني في صحيح الجامع. فلمثل هذا فاعمل، أن تكون صادقا أمينا خلوقا عفيفا، ولا يغرنك ما جمع الجامعون، فالله سبحانه وتعالى يقول: الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. سورة الهمزة. هون عليك ولا تولع بإشفاق، فإنما مالنا للوارث الباقي. إخوتاه، إن الدنيا دار ممر والآخرة دار مقر، فخذوا من ممركم لمقركم، ولا تهتكوا أستاركم عند من لا تخفى عليه أسراركم، واخرجوا من الدنيا إلى ربكم قبل أن يخرج منها أبدانكم،
ففيها جئتم ولغيرها خلقتم. غمض عن الدنيا عينيك وولي عنها قلبك، وإياك أن تهلكك كما أهلكت من كان قبلك، فقد رأيت مصارعها وعاينت سوء آثارها على أهلها، وكيف عري من كست وجاع من أطعمت ومات من أحيت. أخي، بعد التزامك وبعد طلب العلم وسماع المواعظ ومعرفة خطر فتنة الدنيا وأهوال القبر والدار الآخرة ومعرفة قيمة الجنة والنظر إلى وجه الله الكريم، بعد كل هذا نراك حريصا على الدنيا مهموما لعدم الحصول على متعها، فهل ستظل على هذه الحال؟ هل سيظل قلبك متعلقا بالدنيا مشغولا بزينتها طوال عمرك؟ هداك مولاك وطهر قلبك. أيها الحبيب، إنما علل التوبة التفات القلب إلى الذنب الفينة بعد الفينة، وتذكر حلاوة مواقعته، فربما تنفس وربما هاج هائجه، فاحفظ قلبك لا يلتفت، والندم يجعل الحلاوة مرة. قد ذقت من الدنيا مرارا مرارا، فلا تلتفت، فإن الآخرة أمامك والدنيا وراءك، وطلب ما ورائك هزيمة. العلاج: إذا أردت التخلص من رواسب جاهليتك في حب الدنيا، فليتعلق قلبك بالآخرة، وانس أمر الدنيا وما فيها، يكفيك الملك آخرتك ودنياك. 7. الأخوة الزائفة. حاشية: لعل كتاب الأخوة يفي بالغرض فيما أريد، ولكن أردت هنا فقط لفت النظر إلى المظهر الجاهلي وربطه بجاهليات الماضي، لنعرف من أين نؤتى، والله المستعان على العلاج. 7. الأخوة الزائفة. كان صاحبنا قبل الالتزام له شلة، والشلة تعبير دارج معروف في الصحبة الخاصة الذين لا يفترقون عند معصية ويتواصون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وكان الإخلاص للشلة يفوق الحد، ولكنها على منافع ومصالح، فمن يخونني أخونه، ومن ينساني أنساه، ومن يتعالى علي أتعالى على أهله وأهل أهله. صحبة نعم، ولكنها معرفة سوء تتعامل بدنيا، فهي عداوات قلبية، وإن كان الظاهر محبة واهتمام. فلما التزم صاحبنا وفقد هؤلاء الناس تماما، كان حريصا كعادته أن يكون حوله صحبة، وكانت هذه المرة صحبة صالحة في الظاهر، يلتقون في الصلاة ويتصافحون، ويلتقون في البيوت أحيانا في ولائم ومناسبات واتصالات وما إلى ذلك، ولكن في داخله ما زال يحس بالبعد بين القلوب، وما زال في النفس شيء غير الحب في الله، وإن كان يقول ذلك بلسانه، وما زالت أمراض طارئة تطوف بالنفس ممن حوله من الإخوة الذين يزعم حبهم في الله، من حسد وحقد وتنافس. فشكى هذه الأمراض للشيخ، فبدأ الشيخ العلاج وقال: صورة العلاقات الإنسانية في الجاهلية تدور حول المنفعة والمصلحة، والمصالح والمنافع هناك دنيوية فقط، وهذا أمر بين في واقعنا المعاصر، فالناس تتقرب من ذي الجاه والمنصب والمال والنفوذ، وقد يكون فاسقا مهموزا في دينه، فلا يضيقون ذرعا بذلك، بينما يتعاملون بأسلوب مختلف تماما إذا افتقدوا في المرء منافعهم، حتى إن كان تقيا ورعا دينا. فلو تقدم رجل ذو دين وآخر ذو مال ومنصب لخطبة امرأة، فبأيهم يطيرون فرحا؟ أليس بالثاني، حيث الشقة الواسعة والفراش الوثير؟
والسيارة وإنهم يرون منفعة ابنتهم حيث الدنيا، أما الدين فهان على الناس. وبهذه التصورات الجاهلية الموروثة يدخل أحدهم الالتزام فيسمع عن أوثق عرى الإيمان، وأنها الحب في الله والبغض في الله، ويعرف فضل المتحابين في الله ومكانتهم عند الله تعالى فيلتمس ذلك، ثم لا تلبس تلك الرواسب أن تطفو، فتراه يلتمس من الإخوة من ينفعه في دنياه، والدنيا إذا دخلت على الدين أفسدته. وقد رأينا وجربنا، ومن المظاهر الغريبة أن نجد بعض الإخوة أعزة على بعضهم البعض، أذلة على الكافرين أو الفاسقين. وقد قلت يوما: ليت أخانا فلانا يعاملني كما يعامل العوام الذين يسبون الدين في الشارع عنده، فإنه إذا رآهم يقول لأحدهم: أهلا يا فلان، كيف أنت يا حبيبي؟ وإذا قلت له: ما هذا؟ قال: هذا لتأليف القلوب. ولماذا لا تؤلف قلبي أنا الآخر؟ نعم، تجده عزيزا على إخوانه ذليلا على الفاجرين والفاسقين، مع إخوانه لا يقبل عذرا ولا يتحمل إساءة ولا يغفر خطيئة، حريصا على رد الإساءة بالإساءة. والله تعالى يقول: فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. سورة المائدة. إخوتاه كثير من يدعي أنه يحب إخوانه في الله، وعندما نأتي إلى التطبيق العملي لهذا الحب نرى التباين الكبير بين الادعاء والفعل. أخي في الله، حبيبي في الله، أين الابتسامة والبشاشة على وجهك لأخيك؟ أين المواساة بالمال؟ أين المواساة في الشدة؟ أين سعيك لمساعدة إخوانك وحل مشاكلهم والتخفيف عنهم؟ أين حرصك على أخيك؟ أين إسعادك له وإدخالك السرور عليه؟ أحد إخوانكم يقول: إن سعادتي والله أن أرى الإخوة حولي سعداء. اللهم أسعد قلبه بالإيمان واجمع المسلمين والمسلمات. قال أحد السلف لأخ له في الله: أنت بستان هذه الدنيا. فقال له أخوه: وأنت النهر الذي يشرب منه ذلك البستان. انظر إلى مدى الحب والأدب والأخلاق والأخوة ورقة المشاعر والأحاسيس. اللهم اجعلنا من المتحابين فيك يا رب. فأين هذه المعاني السامية؟ اجلس بنا نؤمن ساعة. كلمة ضاعت: إن قلبي قسى فتعالى لتلينه لي. عبارة نسيت: كيف حال قلبك مع الله؟ لم نعد نسمعها، ولكن كما قيل: افتضحوا فاصطلحوا. إننا جميعا نعرف قساوة القلوب التي كنتم تشتكون منها، وهذه الشكوى علامة صحة لإحساسكم بالألم. أما الآن فلم يعد أحد يسأل عنها، فاسودت القلوب وخشنت التعاملات، وبقيت صحبة كصحبة الجاهلية، فلا أخوة في الله ولا حب في الله. وعاد الأخ الملتزم في علاقته مع إخوانه في الله بعد أن ظهرت رواسب الجاهلية مرة أخرى. هو كما كان في صحبته مع أصدقاء السوء قبل الالتزام، علاقة فاترة ومصلحة دنيوية ظاهرة، فلا تعاون على بر ولا تقوى، فبردت حرارة الأخوة وأصبحنا نعيش أخوة زائفة مصطنعة. إذا أردنا العلاج فلا بد من تصفية الأخوة في الله والحب في الله من علائق الدنيا. قال يحيى بن معاذ: الحب في الله لا يزيد بالبر ولا ينقص بالجفاء. والعلاج بتحديد ودقة في النقاط التالية: أولا، الإخلاص لله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث السبعة
رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، رواه البخاري ومسلم. إن الحب في الله لا يحتاج لأسباب دنيوية أبدا ينال بها الأخ إعجابك، إنما هو حب تبتغي به رضا الله والجنة. ثانيا، تخلص من أهوائك الجاهلية وارغب إلى الله بقلبك أن يرزقك حبه وحب من أحبه وحب كل حب يقربك إليه، تكن بذلك من الفائزين. ثالثا، الإخلاص في الأخوة. علاج شكواك من عدم وجود أخ مخلص أمين أن تكون أنت مخلصا أمينا لإخوانك، والجزاء من جنس العمل، فيرزقك الله هذا المخلص الأمين الذي تتمناه. رابعا، الولاء والبراء. حقق أيها الأخ الكريم عقيدة الولاء والبراء، فهي أوثق عرى الإيمان. خامسا، القلب الواسع. إذا اتسع قلبك على الحقيقة أحببت الشخص في الله، وأبغضت ما فيه من المعاصي والمخالفات، فلن يفقد مسلم واحد على ظهر الأرض حبك الحقيقي له في الله. ونقف عند هذا، ونلتقي في الحلقة القادمة مع ترويج الإشاعات وعدم التثبت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.